هشرح لك باختصار كل حاجه واقول لك امتى ما ينفعش نستخدمه وايه الاثار الجانبيه اللي ممكن تعود عليك لو استخدمته بطريقه غلط. ولكن هعوز منك قبل اي حاجه انك تذكر الله وتصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. وطبعا ما تنساش اللايك والشير والمتابعه، الهوا قايم وكل شويه بيوقع الاستند فمعلش. مش عايزك تنسى اللايك والشير والمتابعه علشان يوصلك محتوانا دايما باستمرار، ده لو انت مهتم بمجال تربيه الفراخ البيضاء. طيب ندخل في الموضوع على طول علشان ما اطولش عليك، وكوبايه الشاي بتاعتك وتعالى. مبدئيا كده النيوميسين موجود في مزارع كتيره جدا، فانا عايزك تبقى فاهم هو شغال على ايه. هو شغال بالظبط على الجهاز المعوي والجهاز الهضمي بالكامل. بمعنى ايه؟ بمعنى مثلا لو انت عندك اي مشكله بكتيريه مسببه لك سوء هضم في العلف، وبتيجي تبص بتلاقي الفضلات بتاعه الفراخ فيها علف نازل مش مهضوم، بيكون سبب بكتيريا معينه، فالنيوميسين بيشتغل على البكتيريا دي. طيب بيشتغل معاك برضو على الاسهالات الملونه، لما تيجي تلاقي العنبر بتاعك فيه اسهالات كتير اشكال والوان مختلفه وانت مش قادر تحددها، فبرضو النيوميسين بيشتغل على الاسهالات دي. طيب كمان برضو عايزك تبقى فاهم كويس ان النيوميسين شغال على اي التهابات معويه او بكتيريه جوه الجهاز الهضمي او الجهاز المعوي بتاع الفرخ. يبقى انت لازم تبقى فاهم كويس ان النيوميسين شغال على الحاجات دي كلها، ونتائجه ما شاء الله قويه ونتائجه فعاله جدا. وبرضه عايزك تبقى فاهم كويس ان النيوميسين من المضادات الحيويه اللي بتكون ضعيفه جدا في سحبها او في امتصاصها من الامعاء، يعني بتقعد في الامعاء فتره طويله جدا، وانت ممكن تكون شايف ان ده عيب، ولكن انا جاي افاجئك واصدمك واقول لك ان ده ميزه. وخصوصا لان المضاد الحيوي لما بيقعد فتره اطول في المضاد في جسم او في الامعاء بتاعه الفرخ، فبيقضي على البكتيريا لوقت اطول وبيمنع نشاطها بسهوله. طيب هتقول لي بقى امتى ما استخدمش النيوميسين، او يعني النيوميسين مش بدخل لاي مشكله وخلاص، او مثلا لمجرد من ضد حيوي واسع المدى ولا حاجه تحطه لاي مشكله؟ لا، لازم تبقى فاهم ان في حاجات كتيره جدا النيوميسين ما ينفعش يشتغل عليها، ولو حطيته يمكن بتضاعف المشكله، او بتحطه زي قلته وبتضيع وقت والمشكله عندك بتزيد وانت سرحان. يعني مثلا المشاكل التنفسيه بالكامل النيوميسين ما بيروحش ناحيتها خالص، وده لان لسه قايل لك من شويه لان امتصاصه بيكون ضعيف جدا في الامعاء، فبيقعد في الامعاء وقت طويل جدا، والفرخه ما بتقدرش انها تمتصه لباقي جسمها، ولا بتقدر توصله للجهاز التنفسي ولا الاكياس الهوائيه ولا الرئه ولا اي حاجه زي دي تمام. فيبقى كده النيوميسين ما بيروحش ناحيه الجهاز التنفسي خالص. لازم تبقى حاطط النقطه دي في دماغك. يعني في حالات الميكوبلازما، في حالات البرد، في حالات العطس، في حالات الطشمه، ما تستخدمش فيهم نيوميسين وملوش لازمه، عشان لو اتكتب لك بالغلط او لقيته عندك في المزرعه وحد نصحك تحطه فما ينفعش. طيب برضه في الحالات الفيروسيه يا جماعه ما لهاش اي علاقه خالص، انت ممكن تستخدم مضاد حيوي زي النيوميسين بعد خروج الفيروس من عندك. لكن لازم تبقى فاهم كويس ان مفيش اي فيروس بيتعالج بمضاد حيوي، وان المضاد الحيوي لو حطيته قدام اي فيروس ممكن يضاعف معاك المشكله ويسبب لك مشاكل اكتر. طيب هتيجي بقى نتكلم عن الاثار الجانبيه اللي ممكن تحصل لك لو استخدمت الجرعه غلط او زودت او قللت او لعبت في اي حاجه بدون اي رجوع لطبيب بيطري او مشرف بيطري يوجهك صح. يعني لو الجرعه زادت، طبعا كلنا عارفين ان المضاد الحيوي او اي مضاد حيوي عموما ومن ضمنهم النيوميسين بينزل بياخد في سكته الاخضر واليابس، يعني بيقتل البكتيريا النافعه والضاره، وده طبعا بيخلي البكتيريا النافعه تفقد توازنها في الامعاء وبيعمل لك مشاكل كتير جدا. طيب هنيجي برضو للنقطة الثانية ان النيوميسين زيه زي اي مضاد حيوي برضو لو اخد او اتاخد بجرعة زيادة بيسيب رواسب كتيرة جدا على الكلية، وممكن يؤدي لفشل كلوي او التهاب كلوي مزمن. وكذلك برضو ممكن يروح على الكبد او على كبد الفرخة لفترات طويلة، بيعمل معاك مشاكل في الكبد. يبقى احنا برضو نستخدم النيوميسين بحذر، ونبقى مستخدمينه باشراف طبيب، ونلتزم بالجرعة اللي الطبيب البيطري يقول لنا عليها. طيب يبقى احنا كده يعتبر لخصنا لك كل حاجه تخص النيوميسين في الفيديو ده. لو عندك اي استفسار بخصوص النيوميسين سيبوا لنا في تعليق، ولو شايفنا برضو نسينا او عندك معلومه شايف اللي احنا نسيناها نقولها بخصوص النيوميسين سيبها لنا في تعليق، او نستفاد منك او غيرك يستفاد. وشوف برضو انت محتاجنا نتكلم عن مضاد حيوي ايه بالظبط في الحلقه الجايه، وباذن الله في السلسله ديت هنحاول نختصر فيها جميع المضادات الحيويه اللي بنستخدمها للفراخ البيضاء، بحيث تبقى انت عارف ايه اللي تستخدمه وايه الاسباب اللي هتستخدمه عشانها، وتبقى انت شغال بفهم وعارف انت بتعمل ايه وعارف انت شغال ازاي. ربنا يرزق الجميع وربنا ما يخسر اي حد ابدا. ولو عندك اي استفسار بخصوص تربيه الفراخ البيضاء عموما سيبوا لنا في تعليق، وباذن الله نرد على تعليقكم كامله. وانتظرونا كل يوم في فيديو جديد وحلقه جديده. اخوكم ابو نوح. وبرضه مش عايزك تنسى تذكر الله وتصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. اوعى تبخل علينا بلايك وشير ومتابعه او اشتراك عشان يوصلك فيديوهاتنا دايما باستمرار. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.